Assalamu alaikum, اليوم غادي نديرو l'exercice 2 de distribution discrète des charges. Donc 4 charges ponctuelles identiques moins Q بحيث Q كبيرة من 0 sont fixées aux sommes A, B, C, D d'un carré de côté A. Une cinquième charge Q0 أكبر من 0 et maintenue fixe au centre E du carré. Donc, la première question, la force électrostatique exercée par les 4 charges identiques moins Q sur la charge Q0. La deuxième question, déterminer la valeur de Q0 en fonction du Q pour que la force électrostatique totale qui s'exerce sur chacun des 5 charges soit nulle. Donc, كما كتشوفوا هنا عندنا 4 points A, B, C, D. Donc, عندهم la charge moins Q كلهم. Et on charge au milieu, on a au point E, on a plus Q0. Donc, la première question, calculer la force électrostatique exercée par les 4 charges sur la charge Q0. Donc, 4 charges A et B, C et D, on a la charge moins Q ou par contre la charge ديال E il y a plus Q0. Donc, غادي تكون عندنا la force. Donc, la force اللي كتبقى A على E عندهم الشحنتين مختلفين. دونك غادي يجبدها، غادي تبقى ليها واحد لافورس غادي يجبدها لعندو، يعني تجاذب، يعني غادي تكون واحد لافورس الفوقانيه. ولا ميم شوز ديال بي غادي يجبدها لعندو، ولا ميم شوز ديال سي، ولا ميم شوز ديال دي. فوالا. دونك وكما كما كتلاحظوا بلي ان المسافه لا ديستونس اونتر دونك ديال ا بي هي ا، والمسافه من ا حتى ل سي حتى هي ا، وعندنا لا ميم ديستونس او ا هي نيت. دونك عندنا او ا، دونك عندنا او ا، المسافه او ا هي نيت المسافه او بي، هي نيت المسافه او سي، هي نيت المسافه او دي. فوالا. دونك لا فورس، نشوفوا المسافه او ا هي المتجهه او ا غادي تكون عندنا كتساوي موان المتجهه او دي، يعني هاد المسافه او ا كتساوي لنا المتجهه او ا كتساوي لنا ناقص المتجهه او دي، يعني ناقص المتجهه او دي. ولا ميم شوز اي عندنا متجهه او بي كتساوي لنا ناقص المتجهه او سي، هي هادي، اذا طلع الفوق وهادي هابطه لتحت، يعني او دي او بي كتساوي لنا ناقص او سي. مزيان. دونك لا فورس، دونك المجموع ديال لي فورس المطبقه على او هي لا فورس ديال ا على او بلس لا فورس ديال بي على او بلس لا فورس ديال سي على او بلس لا فورس ديال دي على او. وعندنا في لوا دو كولومب يعني لا فورس الكتروستاتيك عندنا لا فورس، باغ اكزومبل عندنا لا فورس التعبير ديالها، عندنا لا فورس باغ اكزومبل ديال 1 على 2 كتساوي لينا ك الشحنه الاولى فوا الشحنه الثانيه سور لا ديستونس او كاري فوا لو فيكتور يونيتير، هي المتجهه الوحيديه اللي عندنا، هذه هي كيو 1 نسميوها ا، وهذه هي كيو 2 نسميوها بي. دونك هذه هي لا ديستونس نسميوها ار، هي ار. دونك لو فيكتور يونيتير ديالها يعني يو اش كتساوي لينا المتجهه ا بي، هي هذه يو. دونك فوالا كتساوي لنا متجهه ا بي على الموديول ديالها، هي الموديول ديال ا بي. فوالا هي المتجهه الوحيديه. دونك كما كتلاحظوا هنا عندنا لا فورس ديال ا مطبقه على او كتساوي ك في كيو 0 فوا كيو، يعني الشحنه ديال ا ما درناش موان كيو. بوركوا؟ باسكو عندنا في ليكزارسيس قال لك 4 charges ponctuelles identiques moins Q، مي قال لك راه Q كبر من 0. كون ما عطاش لنا هذا الشرط غادي نخدمو بموان Q، يعني عطا لينا Q كبر من 0 غادي نخدمو ب Q. دونك K فوا Q0 فوا Q على OA، لا ديستونس OA اللي هي هادي OA أس 3 فوا OA. دونك كيما شفنا في لا فورم ديال لا فورس الكتروستاتيك عندنا لا ديستونس entre les OA هي OA au carré، mais le vecteur unitaire كتساوي OA. donc le vecteur unitaire كما شرحنا هنا كتساوي لنا OA، donc U كتساوي لنا OA على الموديول ديالها، يعني على OA.
فوالا الى زينا التعبير ديال او ا او عوضناها هنا دونك غادي تكون عندنا او ا اس 3 في المتجهه او ا. لا ميم شوز لا فورس ديال بي sur la E كتساوي K fois Q0 fois Q sur EB os 3 EB. La même chose كلهم دابا la force ديال C à la E c'est la même chose, la force ديال T à la E c'est la même chose. Donc force totale est égale à la force ديال AE نجمعها مع la force ديال DE كما قلنا la force قلنا في الأول قلنا OA قلنا المتجهة OA كتساوي لينا ناقص المتجهة او دي. فوالا دونك الى جمعنا لا فورس وعندنا التعبير ديال فوالا عندنا التعبير ديال لا فورس ديال ا سور او ولا فورس ديال دي سور او الى جمعناهم كتساوي لينا زيرو باسكو عندنا لا فورس ديال ا على او كتساوي لينا ك فوا كيو 0 fois Q sur OA أس 3 في OA et la force ديال D على A على E égale à K Q0 sur OD أس 3 OD. دونك إلا جمعنا هاد لا فورس نعملو بهذا دونك كتكون عندنا OA plus OD وكنعرفو بلي أن OD كتساوي لينا موان OA دونك زيرو. دونك هاد إلا جمعنا لا فورس ديال A على E plus la force ديال T على E كتساوي زيرو. لا ميم شوز إلا جمعنا لا فورس ديال C على E plus la force ديال T على E كتساوي زيرو. دونك لا سوم لا فورس توتال ديال لي فورس المطبقة على E كتساوي لينا زيرو. Donc, les questions 2, déterminer la valeur de Q en fonction du Q. Donc باش نحددو Q0 en fonction du Q. Donc, choisis اللي يعجبك سواء بيتي دير la force d'exercice par les 4 charges C, O, B, D à la A أو لا A, O, D, C على B أو لا على D أو لا على C اللي يعجبك. أنا اختاريت Donc, نديرها في A. Donc, la force qui s'exerce sur chacun des charges B, C, D ou O en A هي donc la force هي la force ديال A مطبقة على A هي la force اللي كتطبقها B على A plus la force اللي كتطبقها C على A plus la force اللي كتطبقها D على A plus la force اللي كتطبقها O على A. Voilà. Donc, كما شفنا في الشكل donc عندنا la force اللي كتطبقها B على A هي عندهم لا ميم شارج دونك غادي دير واحد لا فورس في هاد لو سونس يعني غادي يكون تنافر يعني غادي تدفع بواحد لا فورس هي هادي اف بي على ا ولا ميم شوز ديال دي هي لا فورس ديال دي غادي تدفع الفوق دونك لا فورس ديال سي حتى هي عندهم لا ميم شارج مي لا فورس اللي كتطبقها او على ا غادي تكون تجاذبي يعني غادي تجبدها لعندو يعني لا فورس ديال او على ا هي هادي. دونك ملي غادي نمشيو نحسبوا لا فورس ديال بي على ا دونك كتساوي لينا ما شفنا في لا فورس الكتروستاتيك دونك ك فوا عندهم لا ميم شارج دونك كيو او كاري سور ا اس 3 على بي ا. علاش درنا ا اس 3 على بي ا باسكو لو فيكتور unitaire ديالها هي دونك عندنا u كتساوي لينا فوالا سميوها U1 كتساوي لينا بي ا على الموديل ديالها هي بي ا. إلا مشينا للشكل عندنا بي ا لا ديستونس هي ا دونك كتساوي لينا بي ا على ا. فوالا نهزو هاد لو فيكتور اللي هي بي ا على او ونعوضو عندنا غادي تكون ك كيو او كاري A os 3 BA parce que le rayon il y a A os 2 fois A il y a A os 3 fois BA. Donc la même chose pour la force DL C à la A il y a Q au carré parce que C au A nous la même charge. Là c'est la A os 3 fois vecteur CA. Mais par contre la force DL T à la A on a autre chose on a K fois Q au carré fois le vecteur unitaire sur dA au carré parce que maintenant dA au carré. Voilà. Donc maintenant dA au carré. Donc بينا نلقاو لا بينا نلقاو dA.
la distance DA. Donc on a المثلث ADC. donc ADC هنا هذا المثلث قائم الزاوية هنا. donc DA هي الوتر بالنسبة لي. donc DA au carré est égal à عندنا est égal à DC au carré plus CA au carré. donc DC est égal à A هي au carré plus CD هي A au carré. donc DA هي racine ديال جوج A au carré اللي كتساوي A racine du جوج. فوالا دونك حنا لقينا DA. donc DA هي A racine de جوج. تري بيان. دونك ملي لقينا DA دونك غنمشيو غادي نعوضوها هنا. دونك عندنا كا كيو كاري على دي ا او كاري فوا لو فيكتور يونيتير ديالها هي هادي. دونك يو كتساوي دي ا لا فيكتور دي ا على لو موديل ديالها هي دي ا. دونك هي كا كيو او كاري كيما حسبنا دي ا هي جوج ا او كاري فوالا فوا دي ا على دونك دي ا لو فيكتور دي ا على لو موديل ديالها اللي هي ا راسين دو جوج. فوالا دونك فينالمون يتيكالا كا كيو كاري على ا أس 3 يعني ا او كاري فوا ا هي ا أس 3 جوج راسين دو جوج دي ا. دونك بقات لينا لا فورس الاخرى هي دونك هي لا فورس ديال اف اللي كتبقى او على ا هي ك عندهم شحنتين مختلفتين يعني كيو زيرو فوا كيو على la distance entre OA هي OA au carré fois le vecteur unitaire ديالها سميناها U prime اللي كتساوي OA على الموديل ديالها هي AO. فوالا إلا مشينا لداك الشكل غنلقاو بلي أن فين هي AE هي هادي. دونك A فوالا دونك AE دونك كنقلبو على AE هي نيت لا ديستونس ديال دي A على جوج. دونك إلا هزينا لا ديستونس AD اللي هي donc la distance AD اللي هي A racine de 2 مقسومة على جوج كتعطينا AE أولا OA لا ميم شوز يعني لا ديستونس. دونك غادي نلقاو بلي لقينا بلي أن OA كتساوي A racine de جوج على 2. فوالا دونك كنمشيو كنعوضوها في التعبير ديالها. دونك كيو زيرو كيو على A au carré على جوج باسكو عندنا OA إلا رفعنا OA au carré دونك OA au carré كتساوي لينا A au carré يعني راسين دو جوج au carré هي جوج تمشي مع جوج مي هنا A au جوج au carré يعني كاتر. دونك غادي تكون لي عندنا جوج. فوالا او A على A O هي يعني A راسين دو جوج على جوج. دونك كنعرفو حنا بلي أن AE كتساوي يعني موان او ا. دونك درنا ليها قلبناها غادي تولي موان او ا. دونك ا او هي موان او ا. دونك لا فورس ديال او على ا كتساوي لينا موان ك 4 كيو زيرو كيو سور ا أس 3 راسين دو جوج او ا. تري بيان. دونك غنمشيو غادي نعوضوها في لا فورس توتال مطبقة على ا. دونك كتساوي لينا عملنا جمعنا لا فورس ديال بي على ا بلس لا فورس ديال سي على ا وعملنا بكا كيو او كاري ا أس 3. دونك كتبقى لينا بي ا بلس سي ا متجهة بي ا بلس متجهة سي ا بلس لا فورس ديال تي على بلس لا فورس اللي كتبقى او على ا هي موان حيت هي سالبة. دونك هنا كاينة كا كيو او كاري ا أس 3. دونك غنعملو بها. دونك كا كيو او كاري ا أس 3 كتساوي بي ا بلس سي ا او بلس ديال دي ا على جوج راسين دو جوج. فوالا موان كيو غادي نخليوها كما هي. دونك عندنا بالشكل بي ا هي دونك متجهة بي ا اللي هي نيت دي سي. دونك إلا درنا دي ا اللي هي بي سي بلس سي ا دونك نديرو بي ا بلس دي سي إتيكالا عفوا دونك إلا درنا بي ا بلس سي ا هي المتجهة دي ا اللي هي نيت جوج او ا.
دونك اللي يعني جوج او ا اللي هي هادي جوج او ا دونك دي ا كتساوي لنا جوج او ا دونك هي هاديك بي ا زائد سي ا كتساوي لنا جوج او ا اي دي ا كتساوي لنا جوج او ا تري بيان دونك غادي نمشيو غادي نعوضوها بي ا زائد سي ا نعوضوها بجوج او ا و دي ا نعوضوها بجوج او ا دونك لا فورس المطبقة على ا كتساوي كيو او كاري على ا أس 3 عامل لي جوج او ا بلس juge au a sur racine du juge racine du 2 moins donc moins la force ديال au a là a très bien donc فهنا غادي نعملو كاين هنا جوج او ا و جوج او ا غادي نخرجوها نعملو بها دونك غادي تولي جوج كا وغادي نشرو بواحد كيو هنايا دونك غادي تولي جوج كا كيو سور ا اس 3 او ا كتبقى لينا كيو هنا حيت نشرنا بوحدها بلس Q sur juge racine du 2 ديال هادي moins voilà moins racine de 2 parce que هنا عندنا 4 غنعملو بواحد جوج K و Q عملنا بها لا لا أس 3 كتبقى لينا جوج على racine du 2 دونك عندنا 2 sur racine du 2 هي نيت racine de 2 donc عملنا بها moins racine de 2 كتبقى لنا هنا Q0 donc moins racine de 2 fois Q0 très bien donc on a la force électrostatique totale qui s'exerce sur chacun des 5 charges soit nulle في l'exercice قال لك la charge المطبقة على A donc la force المطبقة على A est égale à 0 donc si donc هاد الشارج كيتحقق لنا هذا donc هذا كيتحقق لنا سي سولمون سي إلا عندنا كيو باسكو فهنا هادو سون ديفيرون دو زيرو ما كيساويوش لينا زيرو دونك اللي كيساوي لينا زيرو هو كيو بلس كيو هادو اللي هي كيو بلس كيو سور دو راسين دو موان راسين دو دو كيو زيرو إيتيكال ا زيرو هذا اللي كيساوي لينا زيرو دونك فوالا كنعملو بكيو عامل لي 1 بلس 1 سور جوج راسين دو جوج موان كيو زيرو راسين دو دو إيتيكال ا زيرو دونك فوالا كنديو هذا للطرف وكنقسمو على راسين دو دو دونك كتساوي لينا كيو زيرو كيو سور راسين دو دو عامل لي 1 بلس 1 سور دو راسين دو دو دونك غادي نضربو في البسط بجوج راسين دو جوج وفي المقام جوج راسين دو جوج باش تخرج لينا لا غولاسيون فينال اللي هي هادي اللي هي كيو كتساوي كيو فوالا عامل لي 1 بلس جوج راسين دو جوج سور 4 دونك هادي هي لا ريزولتا النهائية